صدقيني أن الرئيس أوباما أراد 5 مرات أن يحصل على مصافحة مجانية من الرئيس روحاني على هامش الجمعية العمومية للأمم المتحدة وفشل، وقال يعني سأتطرق إلى مسألة البحرين كرمال إيران، بس أعطوني المصافحة، لأنه هزم على أبواب دمشق. لم يكن نصرا لهم الكيمياوي كان فخ أوقعناهم نحن فيه، وهم خسروا المعركة ونحن ربحناها، لأنه كان عبئا ثقيلا، خردة كان يجب أن نرميه في البحر. أعطيناهم في معاملة دبلوماسية رائعة الحكمة والكمال، لعبها الأطراف الثلاثة: صمت قاتل لحزب الله، نعم. عصا غليظة إيرانية، صحيح. ودبلوماسية، فريق دبلوماسي من الدرجة الأولى في سوريا استطاع حتى الآن أن يبقى متماسكا أمام كل الهجمات والعواصف. بينما الأمريكان شو كان عندهم؟ كان في تراجع شديد جدا عند أوباما بين أن يقبل بمصافحة مع الرئيس أوباما، مع الرئيس روحاني، ظنا منه أن هذا غورباتشوف أو سادات حسب تفكيره، أو بين أن يأتي يوم يضطر ليقبل يد السيد حسن نصر الله ويقبل يد الإمام السيد علي الخامنئي حتى يوقفوا إطلاق النار مع المنازل الكبرى التي كانت تعد لمحو إسرائيل من الوجود. كانت كل العمليات، صواريخنا أصبحت الآن تصل إلى تل أبيب بسهولة جدا، وقد كشف هذا، ولدينا من السلاح ما يعمي بصر إسرائيل. واستطاع زعيم المقاومة السيد حسن نصر الله أن يخطب 17 دقيقة ولا تستطيع المطارات الإسرائيلية ولا طياراتها تتحرك باتجاه الضاحية ولا تشوش عليها ولا تظهر فوق سماء لبنان. هذا يحصل لأول مرة. هذا معناته لدينا سلاح استراتيجي جديد موجود في سوريا وموجود في إيران وموجود في الضاحية الجنوبية، يستطيع أن يوقف إسرائيل عن الحرب. من ثمة من يقول أنه رح يجي شهر عسل، لا، معركة طاحنة على كل المستويات نحن والأمريكان. هذا حلف الحديبية، هذا صلح الحديبية، هذا جنيف الحديبية، سيأتي بعده فتح مكة. جنيف 3 حصلت ب3 عناوين. العنوان الأول الصبر الاستراتيجي. إيران صبرت استراتيجيا النفس الطويل، يعني 10 سنين 11 سنة وإحنا صابرين ونخطط لليوم الذي يأتي بعد ال10 سنوات، بحيث يصير عندنا كمية من اليورانيوم المخصب كبير قد ما بتنزليه. وبالمناسبة خذي هاي المعلومة، عندما يعني تتاجري مع الإيراني خصوصا بالسياسة، حتى وأنت تخرجي أنك ربحانة أنت خسرانة. طبعا عندما تكوني خصم، هذه وحدة. فهم رفعوا درجة تخصيب اليورانيوم إلى درجة عالية جدا أكثر مما يريدون، بحيث لما خفضوا لهم طلعوا منتصرين. وهذه المملكة في طريقها إلى الانقراض، دورها انتهى. السبب لماذا؟ لأن الإيرانيين أصبحوا في البحر المتوسط. أنت بدأتي بداية ممتازة ورائعة بالتحليل حول الوضع الدولي، في تحول. يوم وصل اليونان إلى سواحل المتوسط سقطت بلاد فارس 300 سنة بيد الإسكندر المقدوني. اليوم يوم يصل الإيرانيون إلى سواحل المتوسط في صور 300 عام أمامنا هزيمة للأمريكيين وبني الأصفر والروم.